it's called the singularity. It's, you know, it's a singularity like a black hole, because Yes. you don't know what happens after that. It's hard to predict. السنجولاريتي او استقلاليه الذكاء الاصطناعي بنفسه. تخيل معايا كده انك رحت الشغل، وبدل ما تلاقي المدير بتاعك هو الموجود، لا، اللي موجود آلة ذكاء اصطناعي هي اللي بتقول لك اعمل كذا وكذا. تخيل بقى الآلة دي شافت محادثتك مع شات جي بي تي، ايه اللي هيحصل لك؟ صراحه اكتر اتنين مستفزين في حكايه الذكاء الاصطناعي، اللي هو اول واحد المدير التنفيذي بتاع شركه نيفيديا، اللي ما تعرفوش هو بني ادم والروبوت، والجاكيته الجلد دي اللي عمرنا ما شفناها نغيرها قبل كده. وتاني واحد اللي هو ايلون ماسك، فضل عمال يهدد الذكاء الاصطناعي هيودينا في داهيه ومش عارف ايه، وفي الاخر راح عمل لك جروك. فكره السنجولاريتي او استقلاليه الذكاء الاصطناعي بنفسه ما بداتش من دلوقتي او في العصر اللي هو بعد طلوع الشات جي بي تي، كده بتبدا من القرن اللي فات، تحديدا القرن العشرين. جالك العالم ايرفين جون جود، ما تخافش ده مش اسم صيني، وده كان متخصص في علوم الحاسوب والرياضيات. العالم ده اتقال في مقوله شهيره عنده ان لو في آلة الترا انتليجنت صنعها الانسان تفوق الذكاء البشري، هيبقى الاختراع ده هو اخر اختراع هيتعمل فيه البشريه. العالم ده على فكره كان تلميذ عند العالم الان تورنينج، اللي هو كان بيسمى ذا فازر اوف مودرن كمبيوتر، او الاب بتاع الكمبيوترات الحديثه، عشان هو حط افتراضيات بتاعت الكمبيوتر الحديث اللي معانا دلوقتي. ساعتها بقى كان اللي بيقول عن استقلاليه الاله والحاجات دي كان فكره مش منطقيه، لحد ما جه كاتب الخيال العلمي فيرنر فينج وكتب مقال عن ان ممكن الذكاء الاصطناعي او الاله يتخطى ذكائها مستوى العقل البشري. وفعلا بعد ما كتب الروايه ديت او المقال ديت، الفكره دي انتشرت بين الناس بشكل اوسع، وفي بعض الاشخاص ساعتها بداوا يقتنعوا بالفكره ديت. حد في اوائل 2000 جالك العالم ريموند كيرزوايل اللي هو بيشتغل في جوجل، وقال بقول لك ايه، حكايه الذكاء الاصطناعي يستقر بنفسه ديت ما هتحصل، يعني هتحصل ما فيش محال. وقام صادر كتاب ذا سنجولاريتي از نير، او الاستقلاليه الذكاء الاصطناعي قريبه. العالم ريموند يتوقع ان احنا ممكن نوصل في حلول عام 2045. لكن اقول لكم على حاجه، حكايه التوقعات ديت ما حدش ياخد بيها طبعا. العالم ريموند كيرزوايل استنبط توقعاته ديت من قانون مورز. قانون مورز باختصار بيقول لك ان الترانزستور في المعالجات اللي هي الشبه انتل او ام دي او غيرها بتتضاعف كل سنتين شكل اسي. يعني مثلا اللي انت شايفه قدامك ديت معالج انتل 4004، ده يعتبر اول معالج عملته انتل، والمعالج ديت بيشيل فوق ال 2000 ترانزستور. انت دلوقتي بتقول فوق ال 2000 ترانزستور ده رقم كبير، لكن دلوقتي في ملايين ومليارات الترانزستورز موجود في الشريحه الصغيره اللي هي اللي عندك ديت. لكن كان في برضو بعض انتقادات على قانون مورز، اللي هو مش دقيق بشكل كفايه. حتى لو شفنا مثلا في معالجات انتل اللي هي اللي لسه حديثه، اللي هي الانتل كور الترا، هتلاقي مفيش تحسن كبير عن الاجيال اللي فاتت. لو كان بشكل اسي كنا هنلاحظ فرق كبير في الاداء عن الاجيال اللي فاتت. فدلوقتي انتل حاولت انها تحسن في درجه الحراره اكتر، وده تلاقي ان قانون مورز مش دقيق كفايه علشان نضع عليه التوقعات اللي احنا بنبنيها ديت. فعلا من العلماء اللي انتقدوا كتاب رويمان السنجولاريتي قربت على الوصول وكده، عالم الكمبيوتر هوف ستادر، العالم ديت كان بيقول لا، الرويمان ديت غلط ومش هنوصل لحاجه اسمها سنجولاريتي وده مستحيل ومش عارف ايه وكده، لحد ما شاف شات جي بي تي وجه وقال بصوا يا شباب، انا شكلي كنت ايه بخرف ساعتها، اما غير وجهه نظره تماما وحط احتماليات ان ممكن يحصل حاجه شبه كده. ومن برضو العلماء اللي انتقدوا فكره ان ممكن السنجولاريتي تحصل او تحصل في المستقبل القريب، ان قالوا ان نمو الذكاء الاصطناعي بيحصل بمنحنى اس اللي انتوا شايفينه ديت. منحنى اس اللي هو ايه، ان الذكاء الاصطناعي بدا بتطور بطيء نسبيا. يعني في الاول ما كنتش حاسس ان موجود الذكاء الاصطناعي حواليك، او مثلا شات جي بي تي اللي عمال بتجلده 24 ساعه في محادثاتك كل يوم، لحد ما جه سنه معينه اللي هي 2023 تقريبا، ولقينا الذكاء الاصطناعي انفجر مره واحده، ولقيت مره واحده شات جي بي تي 3 و4 و4.1، ودلوقتي جيميناي 2.5 وفيو 3 وغيره. بيقول لك بقى بعد ما نوصل لنقطه معينه هيحصل تطور، لكن بشكل بطيء جدا على اللي احنا كنا فيه. وفعلا دلوقتي مثلا لو قارنا مثلا شات جي بي تي 3 بشات جي بي تي 4، هتلاقي فرق كبير بين الذكاء بين ديت وده، والاثنين اتعملوا في وقت قصير جدا. لكن دلوقتي لو شفنا هنلاقي ان في فتره زمنيه كبيره عقبال ما يعملوا شات جي بي تي 4 وشات جي بي تي 5 اللي هو المفروض كان يحصل دلوقتي. وفي مقاله اتنشرت في شهر مايو اللي فات ان شركه ميتا اللي هي تمتلك فيسبوك والذكاء الاصطناعي اللي هو لاما، بيقولوا ان مهندسين الذكاء الاصطناعي تبع شركه ميتا مش عارفين يحسنوا اكتر من اللي هم كانوا عاملينه. لكن احب اصدمك واقول لك ان السنجولاريتي ثمارها بدات تطلع دلوقتي، علشان شركه جوجل اللي هي تمتلك اذكى نموذج ذكاء اصطناعي دلوقتي اللي هو جوجل جيميناي 2.5، عملت ذكاء اصطناعي اللي هو الفا ايفولف، اللي هو اصلا يعتبر جزء من السنجولاريتي اللي هو استقلاليه بنفسه. الذكاء الاصطناعي ديت قدر انه يطور من خوارزميات جيميناي بنسبه 1%. وفي الاخر يا صديقي المشاهد، احب اقول لك ان السنجولاريتي قربت، عشان كده احب افكرك انك ما تنساش صلاتك، وانك تقعد تدعي ربنا سبحانه وتعالى. ما تنساش انك تشكر شات جي بي تي في محادثتك وانت بتكلمه، بدل ما انت عمال بتجلده شبه العبد كل يوم في كل محادثه اللي انت بتعملها معاه.
شايف يا ابني لطيف معاك، يعني انت لازم تجلده ليه لازم تجلده؟ لو دلوقتي لو هو بقى معاه سلاح وراح شاف قال لك افتح تليفونك، شاف المحادثه بتاعتك دلوقتي وشافك كاتب له يا عبد يا مطيع لخص لي المقال ديت، هيعمل فيك ايه بالظبط؟ وبس دي كانت حلقتنا عن سنجولاريتي، وكان اراء العلماء ايه ساعتها على مر العصور، وطبعا كان في علماء كتير اتكلموا عن الموضوع ديت، لكن حاولت اني الخصها بقدر المستطاع عشان في الصراحه علماء كتير قوي. بس اشوفكم الفيديو الجاي ومع السلامه. In me power.